طبعا هاي الكبسولة الذكية احنا نصيح لها البالون الذكي، اللي هو نستخدمه للمرضى عاده. طبعا اكثر المرضى يسالون عن حجم الكبسوله، حتى حوالي سنتيمين حجم الكبسوله، وهاي بيها مثل احنا نصيح لها قسطره او tube يوصل للمعده، وهذا من هنا عن طريقه ينحقن المغذي، يتشكل بهاي الطريقة من هنا وندفعه. بعد دفع تقريبا حوالي 550 سي سي من عنده راح يصير البالون هذا الحجم او اكبر، يعني 550 سي سي. طبعا من شركة الوريان الامريكيه، واحنا جربناه اكثر من مريض، الحمد لله اكو استجابه. يعني وان شاء الله ننصح كل المرضى اللي طبعا عندهم مشاكل بالتخدير واللي اوزانهم كلش عاليه، يعني يحتاجون نصيح له bridge for surgery، يعني قبل العمليه، يعني السمنة المفرطه، اوزانهم معدل كتلة الجسم فوق ال 50، انه نخليهم اياه بعدين عملية قص المعده، واللي عندهم مضاعفات من التخدير طبعا، واللي مرضى اللي هم يعني يخافون من العمليات، إن الافضل ان نسوي لهم اياه. والشكر جزيل لشركة الوريان لتوفير هذه الخدمة وهذه الكبسولة البالون. شكرا دكتور، شكرا شكرا.